السلام عليكم، حياكم الله ومية هلا. فيديو جديد اللي طلبوا تصنيع الفيدرات. طبعا دورت على ثقالة مو الواحد، لان لازم يكون الزرف مالها كبير. ثقالة كبير يسمونها رصاص، بعد هاي كيفكم. لازم الزرف يصير كبير حتى الخيوط يدخلن بيها، لان دورت بالسوق، دورت لمن كلش هلكت ما لقيت. فهذا زرفها صغير يصير، زرفتها بالدريل، جبت برينة، طقت البرينة، ظليت ازرف بهذا البري. فانتم اللي يريد يسوي يجيب ثقالة ذيك يصير بيها بلاستيك بالنص، هنا يصير بيها بلاستيك دائرية، يصير ام الواحد خوش حجم حلو على الجاري حتى ما تمشي مسافة هواي الطعم. هسه جاي نزرف ذني، عندنا هاي 4 ثقالات، هنا عندنا 2 بالماي، هاي بالرجل حتى شنو ماي وانا ازرف ماي مو، لان من يموع يصك فيأذينا شوي ضوج. خلينا نكمل الثقالات ونرجع لكم شلون نسوي الفيدرات. هنا عندنا جاي نباوع الفريق تقعد الصبح وتريد تطلع مثلا لاي مكان وتجي مثلا بالشوارع، نكمل نجرب ونرجع لكم النوبة على الشد مال السنانين مال الفيدرات. انسان اجيب لنا نثيه ان شاء الله، ازرق واجيب لنا نثيه شباب على مود الزوجه، لانه هسه بلش موسم الكنار. صراحة احب التليفون واشدها قدامكم، كل السيرة شدتها، والخيط هذا الطول حسب انت تريد ايش قد طالع من الفيدر بكيفك. انا هذا نخليه نسال الفيدر شلون سويته اللي طلعته ناتج يعني تربيتي واللي صار وش مرتب الشغلة حسب اسنانية تستفادون من الشغلة اللي انا مريت بيها وهسه استفادت من عندها، وان شاء الله انتم هم راح تستفادون وتقوي العزيمة عندكم. النعامه الصغيرة قبضتها شنو هاي؟ الصراحة اراويكم الشدة مال السناره. شوف هسه هاي تجيب خيطك، هذا الخيط جاي تشوفون السنارة، هاي سنارة 12 هاي كلش حلوة، سعر الباكيت 2000 دينار. تدخل الخيط، تاخذ مسافة، تفر فرتين بالسنارة، 1 2 كلش كافي. جاي تشوفون واضح؟ 3 إذا تريد باللي عجبك، بس هو 1 2 3 هذا أكثر شي، عشان بعد ما جاي تنقض وياي، ما جاي تجي ما أدري تنقض وياي. المهم غير تجي الفتحة تصير بالبداية من ورا الفرة، دخلها بيها. شوفوها هاي الفتحة واضح عندكم، دخلناها بيها. خب راح تصير عندك دويرة بالنص، هاي هنا مبينة، ترجع تدخل الخيط بيها. بس أنا شي تصوير شوي منتبه على التصوير وعلى السنارة والخيط، فما مسيطر عدل شوي. حكي عدل، تسحب من فوق شوية، يمكن فلتت، لا والله ما فلتت. تسحب من فوق شوية، خلي الخيط صار لي فوق، تسحب هذا من السحبة الشنط شنط عدل. هسه راح اعيد لكم الطريقة مرة ثانية، خاف ما مبينة. اجيب لك سلابتين قطع سنارة من هنا، تسحبها. هسه هاي بعد لف راسك ونام، لا تسليت ولا شي، تقطع السنارة وما تسلت. هذا زايد قصة بالمقص. شوف شلون صارت مرتبة. هسه راح اسوي لكم واحدة ثانية، خليكم وياي. ناخذ قياس، انت شنو نبغى من تاخذ قياس الاولى، تظل تاخذ على القياس مال الاولى حتى ما يصير عندك وحدة نازلة وحدة صاعدة. شوفوها مرتبات شحالاتها. نجيب السنارة الثانية، نعيد لكم من جديد حتى الفيديو ما يصير طويل. اسوي لكم مال سنارة واحدة انه بسوي على راحتك. دخل هاي صارت دخلت، شوف واضح عندكم هسه، 1 2 3. هاك عدل، قطعة خيطك هيجي، انت السنارة بيدي، قطيت خيطك. جاي شوف هاي الفتحة اللي بالبداية، شوفوها. تصير بالبداية لين لفيته فتحة صغيرة، تجيبها وتدخلها بيها. دخلناها بيها، وهاي الفتحة صارت خوبت من هذا الخيط من السحبة تدخله بالأولى، تصير عندك فتحة ثانية شدة تدخلها بيها. شوي أنا ما مسيطر، قلت لكم لأن تصوير منتبه على السنارة خاف تطقني، لأن طقتنا أمس سوت فيني دهيرة. طلع الراس مال الخيط، نجره شوية، نوب تجر بيه من تجر بالخيط الطويل، نوب الصغير تعوفه، شوفه يصعد لي فوق بوحده هو. هسه هنا كملنا لكم مال طريقة السنارة، خلنا نكمل السنانير انه وارجع لكم على الباقي. هسه رجعنا وياكم، كملنا شدات سنانير، تقريبا هاي فوق 25 سنارة شديت، بس حكي بيناتنا شدي تعب، بس شد السنانير. شوفوها هسه راح ننزل 7 سنانير، بعد تبكير تريد تحط 6 7 8، أنا جاي أحط 7، مرات أخلي 8، مو شرط، بس أنا أكثر شي مخلي 7 يعني في فيدراتي. 7 قد 1 2 3 4. 5 6، وهاي 7. شوفوها نفس ما قلت لكم سنارة 12 نساويهن. طاهن مني ذاكرها. حتى يصير عندك مرتب الفيدر، مو سنارة صاعدة وسنارة نازلة. خلينا يمكن نسوي نفس ما قلت لك، خذ على القياس الأول مال السنارة الأولى. 2 4 5 6، وهذا السابع. شنو المساويات؟ عندنا هاي واحدة شوي طويلة فلازم نساويها، نعطيه بيها شوية، نعطيها مجال. وينك؟ هسه صارت الطول هاي، نعطيه شوية. طيب نجد حق جداحة، نقص هذا الزايد. شوفوا هاي هنا عندنا 7 سنانير. نجيب السبرينج أول مرة جداحة حتى ما يتخربطن، تلزقهن سوا هيجي. هيجي عادي. السبرينج، حط السبرينج أول شي. تريد تحط خرز ما تحط، بس أنا أحطن أحسن حتى يلم الخيط. ندخل الخرز، راحت الخرزة. نجيب الثقالة مالتنا، شوفوا طبعا الثقالة تعبتنا، راحت الثقالة. نجيب المدوى، العفو، نجيب بعد خرزة. صارت عدلة. نجيب المدور وشنقال، شوفوا هالحجم المدور، جيب من هذا إذا تريد تشتري مدار من هذا. هذا الفر مالته حلو، اكو بيه يجي شلون ملولوي، هذا هو اللي فاشل. اما له دور ترى، لان يفر الخيوط يشربكهن، هذاك مرات ما يفتر من الزنجر، هذا ما له غرض. شوفوه، شوفوا حجمه زين، هذا حلو. نجيب هيجي. شدة، ما اقول واحد ما يعرف يسوي شدة. فرها بالهيج، دخل الخيوط، هنا يكون فلتر، مو مشكلة. نحط في القاع ما يسيطر شوي. معدلات. احنا في خدمتكم، خدمة الطيبين. جبت جلابتين، شد عدل حتى شني ما يصير عندك رخاوة. اهم شي شدة والشنط مال السنارة، حتى شني اذا الله رزقك سمكة كبيرة من الطقها ما تسلتها الا تقطعها قطع. جيب مقصك هذا الزايد، كيف تريد تخليه تريد تقصه مو مشكلة، انا اقصه ما اخلي. طقة الدرحة صار 100 100. شوف ايش حالاته. وافضل شي قلت لكم الثقالة والفيدر، حتى بعد النيجة غراضك مرتبات. بعد عندي فيدرات هواي انا راح اشد. هسه انا اختم الفيديو بعد صار طويل. هنا وصلنا وياكم نهاية الفيديو، لا تنسونا باللايك والاشتراك. في امان الله.